السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا شباب، اول شيء اسف على السحبه، تعرفون صار عندي ظرف يعني، فهسه رجعت لكم بلعبة Forza Horizon، وان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم. طبعا شباب، اليوم راح اعلمكم بداية سلسلة شلون تحطون اي وزنية على وزنية السرعة على اي سيارة ببالكم، اي سيارة. طبعا تجون هسه، شوف مثلا عندي هاي ال Charger جديدة stock، تجون على هاي الحرف H بالخريطة، هسه طالعكم هذا حرف ال H اللي بالخريطة، تمام؟ تجونه تدوسون enter تدخلون، بس لازم يكون عندكم فوق 100,000 على الاقل. تدخلون على هاي ال upgrade and tuning، تدخلون عليها تدوسون okay، تدخلون على هاي الزرقاء ال fine tuning، تدوسون عليها، تنتظرون شوية. شوفوا تطلع لكم هذول الشغلات كلهن، انتم شو تسوون؟ شوفوا هذول طلعن، تشوفون هناك. هسه انا اشركم عليه بالفيديو بالزاوية، تشوفون سهم اخضر صاعد لي فوق والسرعة، تختارون السرعة اللي تعجبكم، السرعة اللي تعجبكم 400 هيك. هسه شوف مثلا راح اختار 400، وين 435، هسه اختار هاي ها 435، ادوس عليها، ادوس على الاولى، ننتظر ندوس install. طبعا انا هاي مشتريها، يعني مشتريها من زمان، فما راح ياخذ من عندي فلوس. شباب من تاخذون الوزنية خلوها ببالكم، من تاخذون الوزنية ابد لا تسوون شي بالسيارة، لا تعدلون ولا هاي، لان بس تعدلون تطير من يومكم وتعيدوها من جديد وياخذون فلوس. هسه شوف السيارة ما مسوي عليها شي، بس حطيت لها وزنية. شوف هسه وين اروح للطريق السريع اشوفكم سرعتها، شوفوا توصل سرعتها فوق 400 يعني بالراحة. هاي هنا يلا رايح. طبعا هذا الطريق ما سويت عليه لان طريق قصير كلش. شوفوا هسه هي شقد قاعد تمشي. شوفوا شوفوا السرعة. بس دير بالكم لا تندعموا مسار اللي تندعموا. شوفوا السيارة مندعمة منها. وطبعا السرعة يعني توصل فوق 400 بالراحة. هسه شوفوا شوفوا هسه السرعة جديدة 300، طبعا 350. شوفوا دخلت 400. هي توصل بالراحة. شوف شباب، وبس لهنا وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى عجبكم، لا تنسون ولاكم المتابعة، وبس مع السلامة.